عربيه يمكن ما بتشوفهاش في الشارع قوي، او اقول لك انت ما بتشوفهاش في الشارع خالص، وخصوصا في الميدل ايست. الفا روميو ستيلفيو كوادريفوليو. ورغم ان انا لسه قايل ان العربيه ما بتشوفهاش كتير، بس ستيل الشكل ده مألوف بالنسبه لاي حد يعرف عربيات ما يعرفش عربيات. المثلث المعروف، يعني وش العربيه مختلف عن اي عربيه تانية في الدنيا. كل العربيات بتلاقي ممكن فيه تشابهات، الا العربيه دي مفيش تشابه خالص، عشان الجريل، الهيدلايتس بتاعت العربيه، الرقم اللي دايما موجود على جنب، لان مفيش طبعا مكان يتحط في النص. هو دايما طول عمرها الالفا روميو بتيجي بالشكل ده من اول ما طلعوا من 113 سنه. بالفرونت بامبر بتاع العربيه اللي هو كله ريل فينتس، طبعا ايطاليانز فعمرهم ما هيعملوا اي حاجه فيك، لان كل حاجه ليها لازمه في العربيه وليها معنى. الهود بتاع العربيه عليه سكوبس، طبعا دي سكوبس حقيقيه، ودي موجوده بس على نسخه الكوادريفوليو. هاي بيرفورمانس تايرز من بيريلي بي زيرو، مقاس 255 45 على رنجات 20. طبعا باين من عندنا البريك كاليبرز الضخمه جدا، برضو هم هاي بيرفورمانس، بيجوا 360 ملم و6 بيستنز. ما ننساش فوق اللوجو بتاع كوادريفوليو اللي هي الفور ليف كلوفر. طبعا الفا روميو بيعتبروها زهره الحظ، عشان كده اللوجو ده موجود عندهم من سنين جدا، واللي هو تقدر تقول عليه بيتنافس مع AMG وام باور وار اس. طبعا الايطاليانز عمرهم ما هيعملوا التايرز اللي ورا قد التايرز اللي قدام، دول بيجوا 285 40 على نفس مقاس الرنج اللي هو 20. عندنا جوه البريك كاليبرز اللي هم 4 بيستنز بيجوا 350 ملم، وعندنا 2 بريك كاليبرز. الرير اند بتاع الستيلفيو شبه معظم العربيات الاس يو فيز، هم على فكره بيعتبروها اس يو في، مع ان السايز بتاعها تحسها كروس اوفر وشويه، بس هو ده السايز الاس يو في بتاع الايطاليانز. مساحه التخزين بتاعه العربيه 525 لتر، ويعتبر حاجه كويسه جدا. عندنا كيو 4 امبلم اللي موجود على الجنب ده، يعني ان العربيه اول ويل درايف سيستم طبعا. واهم حاجه موجوده في العربيه اللي توحي لك ان هي فعلا مش ستيلفيو عاديه، الكواد اكزوست سيستم. الفا روميو بيقولوا ان الانجن بتاع العربيه دي متاخد من انجن فراري 8 سلندر ومتشال منه سلندرين. انجن العربيه دي 2.9 لتر V6 توين تيربو، بيولد 510 حصان و600 نيوتن متر في تورك. الزيرو تو 100 بتاع العربيه دي 3.8 سكندز. ايوه الارقام العربيه اللي انا بقولها دي العربيه اللي احنا فيها دي. هنحط الريس مود، وبيقول لك best raced experience with shifter in manual. طب ما انا مش عايز experience، انا عايز اسرع وقت، فهنسيبه على دي. وهو اوريدي بيطفي تراكشن، ما فيهوش لونش كنترول، فانت لازم هتبيلد اب التربو واحده واحده لغايه لما يوصل RPM 3. يعني ايه يعني؟ 100. اوه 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 اوه. ازاي نقف بقى عشان نتكلم على المودز اللي الفا روميو عاملينها. الفا روميو عاملين مودز مسمينها DNA. نبدا من تحت من عند الاي دي Advanced Efficiency. Advanced Efficiency ده يعني انت في اهدى مود ممكن هم يقدروا يعملوه. المود اللي بعده اللي هو الناتشرال، انت بقى مش عايز بقى ايه ولا تسيف بقى في فيول افيشنسي ولا الليله دي كلها، بس انت عايز ايه؟ عربيه هاديه جميله مفيهاش اي حاجه. نيجي على المود اللي بعده اللي هو الدي اللي هو دايناميك، يعتبر سبورتي مود بتاع الفا روميو، بس برضو ما بيديكش الصوت كله. وبرضو لما تروح على الدي بيديك الاوبشن ان انت تغير السسبنشن مود بتاعك من ميديوم لسوفت اول لما تطفيه. نتكلم بقى على الثلاثه دول لما تغيرهم طبعا بيتغير لك شويه جرافيكس في الانفوتينمنت سيستم، وبيتغير لك الانفورميشن اللي موجوده في الجيج كلاستر. الجيج كلاستر احلى حاجه فيه ان انت ممكن تغير بس 3 حاجات، 3 فيوز. وبتغيره منين؟ بتغيره من النوب بتاع رشاش الميه، بتدوس من هنا يقوم غير لك ال3 فيوز. ال3 فيوز دول ما بيتغيرش منهم غير فيو واحد لكل مود. يعني نرجع تاني كده للادفانسد افيشنسي، هتلاقي ان اول حاجه هو الفيو اللي بيديك ديت وتايم، وبيديك كده خط بتاع الفيول افيشنسي تحت. تدوس كمان واحده يوريك التريب بتاعتك وبيوريك الافريج فيول كونسامشن بتاعتك. تدوس كمان مره يروح على الايكو افيشنسي مود. حلو، رحنا على المود اللي بعده. اول فيوهين قلته لكم ما بيتغيروش، الفيو الاخير بيتغير لكده جراف على الفيول افيشنسي بتاعتك.
نروح على الدي، برضو اول فيوهين ما بيتغيروش، والفيو الاخير بيتحول الى جي متر. ننسى بقى الدي ان ايه اللي احنا اتكلمنا عليهم ده، ونروح لاهم مود اللي هو الريس مود. المود الوحيد اللي بحب اسوق بيه الريس مود، بيطلع لك كل البوتنشال بتاع العربيه، صوت، الانجن مديك الفول باور، الهاندلنج بتاع العربيه مع ان هو قافل لك التراكشن كنترول، بس العربيه فيها تورك فيكتورنج. تورك فيكتورنج دي كانت موجوده في اللامبورجيني هاراكان، موجوده هنا في الستيلفيو كوادريفوليو. بيقسم لك طبعا زي ما اتكلمنا على الهاراكان ان هي بيوزع لك الدفع بتاع التايرز حسب انت داخل على كورنر، انت بتبريك، الكلام ده كله. العربيه بتلقط الرياكشن بتاعك وبتوزعه لك على التاير سواء قدام او ورا يمين شمال، عشان تحافظ على حياتك من الاخر، لان العربيه فعليا غشيمه. 1830 كيلو ده مش وزن اس يو في، ده وزن عربيات سيدان، بس هي لان العربيه مبنيه من كاربون فايبر ماتيريالز كتير. في حاجات يعني الدرايف شافت بتاع العربيه كله معمول من كاربون فايبر، اللايت ويت ويلز، كل الكلام اللي راكب ده مدي العربيه الوزن الخفيف ده، ومديها نفس الاحساس الرائع ده. يعني هم داخلين تقريبا على مرحله ان هو احنا هنخليها اكزوتيك قريب. يعني انا بقول لاي واحد مش مقتنع بالالفا روميو ستيلفيو كوادريفوليو، روح جرب العربيه. انا مش هقول لك والله يعني بعد ما تتفرج على الريفيو ان انت لازم تكون مقتنع 100%، انت لازم تجرب العربيه عشان تعرف العربيه دي بتتساق ازاي، الهاندلنج بتاعها عامل ازاي، سرعتها عامله ازاي، قعدتها نفسها وانت قاعد، الموضوع مختلف تماما. فعليا اكسبيرينس ايطالي، يعني فعليا عربيه ايطاليان بشكل قوي. نسيب بقى كل اللي حصل بره ونيجي للانتيريور. الانتيريور مفيش ابسط منه، بس بساطته هي اللي محليها. يعني الكومبينيشن بتاع الكربون فايبر على الليذر على الستيتشنج، على ان انت تيجي هنا تلاقي الكنتاره في الستيرنج والكنتاره في السيتس، حاجه محترمه. كميه كومبينيشن بتاع ماتيريالز يخلي العربيه تبسطك وانت بتبص عليها. ما هو مش لازم يكون في حوارات عشان تبسط. نيجي على الستيرنج. الستيرنج ده ممكن يكون احلى ستيرنج اشوفه عشان الكومبينيشن عليه الكانتارا، ليذر، كربون فايبر، الومنيوم، بيدلز ضخمه، ستارت انجن على الستيرنج ويل، وفيها طبعا كل السيفتي فيتشرز الطبيعيه، لين ديسيبلين، برضه صوت ولا بيحرك لك اي حاجه، ادابتيف كروز كنترول ما بيطفيش. بس انت مش محتاج الحاجات دي كلها في عربيه زي دي. نيجي للانفوتينمنت سيستم، 8.8 انش سكرين، وعليها كده فينش تحس ان هو عليه يعني تنت كده، برضو بيساعد ان الشمس ما يكونش عليها في اي مثلا ريفلكشن ولا حاجه. بس ده طلع عين لؤي وهو بيصور عشان مش عارف يصور اي حاجه الصبح، انت كنا لازم نيجي بالليل عشان نصور. في حاجات طبيعيه، ميديا، نافيجيشن، تعمل السيتنجز بتاعتك من هنا، فيها ابل كار بلاي بالسلك بس، ناقصه كتير ولازم يطوروه اكتر من كده. غير كده هارمان كاردن سبيكرز، سيتس محترمه باكيتاوي شويه عشان يسيبك في مكانك لما ايه تيجي تهبل بالعربيه، وفيها ليذر والكنتارا بالالفا روميو لوجو. لاج سبيس ورا، اي نعم هي اس يو في او هم معتبرينها اس يو في، بس هو لاج سبيس بتاع كروس اوفر كبيره شويه، مش هيضايقك ولا لاج سبيس ولا هيد سبيس. حلو. خلاصه الموضوع، عايز عربيه مش موجوده في الشارع، عربيه تعتبر اس يو في بس احساسها مش اس يو في خالص وكأنك سايق عربيه سبورت، ما تشتريش غير العربيه دي.